احنا كل 4 سنين في الدوره الاولمبيه، فبنحضر ل 2028 المفروض يكون عندنا عدد من الميداليات اللي احنا بنعملها في مشروع قومي وبنصرف عليه كويس. لكن اهم شيء في الموضوع ده هي قياس معدلات التغذيه، قياس الدم شكله ايه، نقيس. طبعا استاذنا موجود ويعني دكتور عوض الدين، وعارف ان احنا كمان بنقيس ما بنسميه في الفسيولوجي الفي او تي ماكس او اللانج كاباسيتي، اللي هي السعه الرئويه والمعدلات اللي فيها، وبنشوف قدرته على تحملات والدوره الدمويه بتاعته ايه علشان نديله احمال ازاي. فبنستخدم علومنا الحقيقه علشان نوصل البطل لاقصى درجه، وهذا مرتبط بصحه الطفل. فبالتالي اذا ما كانش في بيز كبير للطفل وصحته مش هنقدر نوصل بالمنتج بشكل كبير عشان نقول هو ليه ما بنجيبش ميداليه اولمبيه بالعدد الكبير؟ ليه مش ابطال عالم؟ ليه مش موجودين؟ الحقيقه في حاجات ثانيه مش وقت ذكرها، لكن الجانب الصحي في الطفل هو من اهم هذه المقومات. علشان كده الاكاديميات والتوعيه بالمنشات وتطويرها هو هدفه صحي، لان كان زمان مراكز شباب، يعني انا واحد كنت بلعب كاراتيه زمان، كنت بروح مراكز شباب، يعني كنا بنلعب في التراب بعد ما بنخلص 3 ساعات يعني اللعب، احنا بنروح نادي وبنروح مركز شباب بنلف. كميه التراب اللي هي بقى لازم ندور على الدكتور عوض ده جديد بعد 3 سنين بعد التدريب. فبصفته استاذ كبير طبعا في الامراض السريه. فالكلام ده كله ما بقاش موجود، لا ده مركز شباب معظمه خلاص بقى فيه ارتفيشال نجيل صناعي او نجيل طبيعي، ملاعب متعدده، شكل كمان انفايرمنت او مناخ مختلف. في لسه ما خلصتش عشان ما نقولش لا في ما خلصتش، لكن بنجري ان احنا نهيئ هذا المناخ، بس في جزء منه علشان الصحه غير المناخ العام اللي موجود، علشان الصحه حتى صحه اعتدال الاسري. وده يعني حديثي مع معالي الوزيره ان هو كمان مكان، لان الابن وهو بيلعب الام دايما وراه في كل مجال، والاسره بتتغير منهجيه الاسره. حتى مشروعاتنا المشتركه في قدرون باختلاف هو اصبح الاسره موجوده خلف اولادها بالتبادل، واصبح هناك اكتمال اسري او ترابط بشكل كبير جدا في مراكز الشباب وفي الانديه للولاد اللي بيمارسوا الرياضه. الرياضه فلسفه مهمه جدا، بالرغم من انشطتنا كتيره في المجال الشبابي والمجال الرياضي، لكن صحه الطفل احنا بنرتكز عليها. احنا مؤدي في جزء منها مش منشئ، المنشئ الوزارات المتخصصه المعنيه بهذا الامر، لكن احنا مؤدي معها وبنحاول ناخد هذه القياسات نطورها. انا يعني الحقيقه مش عايز اطول كتير، لكن المفهوم العام دي بدايه لمؤتمر قد يستمر بشكل علمي من خلال المجله مع مؤسسات علميه متخصصه. دايما لما بيكون نخترق الموضوع ونعمله هيصادفوا تطوير في المستقبل احسن ان احنا ما ندخلوش خالص. فبدايه المؤتمر هيخلي فيه قاعده كده زي ما عملنا قدرون باختلاف. هي كنت بناقش مع معالي الوزير امبارح اول نسخه ثم ثاني نسخه ثالث نسخه وهكذا، كل نسخه بيكون في تطوير، بس كان في بدايه، في بيزك بدا فيه. انا اعتقد المؤتمر هيكون نواه مهمه جدا، ويمكن الاهرام بتعمل مؤتمرات كتيره جدا. انا بتنبأ ان المؤتمر ده هيكون من اهم المؤتمرات اللي هيتعمل له تفعيل مستقبلي كلنا هنشترك فيه. صحه الطفل مهمه، حراك الطفل مهم جدا، تطوير قدرات الطفل مهمه جدا. مصر بتهتم بحقوق الانسان، مصر بتهتم بحقوق المراه، هناك طفره كثيره جدا. احنا من خلال الاعلام ده نموذج مؤسس ان احد هذه الحقوق هي حقوق الطفل. طب الاهرام حطت ايديها على احد هذه الحقوق وبتقول للعالم كله الحقوق تمارس بشكل كبير جدا، لحتى الحقوق خلت يعني الزميله العزيزه معالي الوزيره قالت وحقوق الاب، وانا مبسوط قوي من دايما عيد الام. شكرا للام يعني. السلام عليكم.